Les pâtes خفا زربا. انا وجدتها العشاء، نتوما وجدوها الغدا ولا العشاء سوقكم هذاك. المهم خديت واحد الكميله كفته اللي عندي، الزيت درت عليها مليحة، قليتها مزيان مزيان، تقلوها في الملح باش تعطي البنه تجي بنينه، ما تقليوهاش مسوسه. عندي واحد شوية البصله مقطعاها رقيقه والثومه، نتوما حكوا البصله الا ما بغيتوش هكا مقطعه غير شوية، ما تكثروش ديروا عرام. صافي قليتهم مزيان مزيان. من بعد ما تقلاو كناخذ واحد مطيشه كبيرة حكيتها حتى هي زدتها معاهم. بطبيعة الحال شلو البواطه فاش كتحكوا مطيشه غالية لا سيرو. ايوا معلانه. من بعد ما تقلى داكشي مزيان كندير على البزار صافي، ما تزيدوا لا خرقوم لا سكينجبير لا والو، راه ما غديروش الخردوله. صافي هي هذيك. ونزيد على مطيشه الحك، ولا ما عندكمش نتوما هاد مطيشه ديال الحك ديروا ديك ديال الكرطونه تكون la sauce وبلا ما تحكوا مطيشه. صافي نكون طيبة الماء حتى هو، وكنعمر على داك الجميلة على النص، ما تعمروش ديروها بصح. صافي على النص، وخليو ديك الكفتة والبصله تطيب، راه دغيا تطيب ما كتعطلش. الربيع راه درت النص النص خليته حتى الاخر. صافي هنا راه من بعد ما طابت راه كتبان لكم الغلاقه عمات بداك الضبابه وداك الشيء. صافي هي هذيك. كنزيد les pâtes اللي عندكم، ديروا الفيز، ديروا اللي درتو انا ندير هذا رقيقه مع الكفتة كتجي زوينة صراحة، كتجي زوينة هكا. الدراري كتجي في العضه ديك سباغيتي، وحده في حلاقمك وحده باقا في الطبسيل. معلانا هنا رانا تنغلي الماء وغطيتها بالماء، ديك les pâtes غطيتها بالماء باش خصني عاوتاني نزيد، ما نزيدش الماء بارد ميص تجي. هنا الحريره بنتي ما بغاتش les pâtes، ايوا راه سخنت ليها الحريره كتعدي في الثلاجة، وخليت ليا انا ديك الجغيمه نذوقها لا نعواج. صافي من بعد ما طابت ديك المقارونيه راه دغيا تطيب ماشي بز شارفه. وكنزيد على الفرماج، ديروا المربع، ديروا المثلث، ديروا اللي بغيتو. لا المثلث ما ديروش، هادي الخبز هذاك عندك ديروها بصح، ديروا هذا المربع. درت انا الموتزاريلا، نتوما ديروا هذاك الفرماج الاحمر كيجي بنين. هادي راه بيسله هاد الموتزاريلا راه فيها هاد الجبيده. صافي معلانه درت الربيع وخليتهم يذوبوا واحد 2 دقائق، ودرت واحد شوية ديال زيت الزيتون وحركت داكشي مزيان، وحركي حركي حركي حتى يحيدوا دوك الخيوطه ديال الموتزاريلا، راه تجي كلها خيوطه. معلانه من بعد ما كتحرك مزيان كنديرها في الطباصل، وديري كل دري تبصيلو باش التبصيل اللي حطيتي ليه يقول لي خوي ولا نخرجو فوقك. معلانه انا تنضحك معاكم. المهم الطباصل كنحطهم على الدراري باش اللي حطيت ليه شوية في طبسيلو ياكلوا، حيت حطيت طبسيل كبير يقول لي لا راه كلت، وبداو يقولبوني اللهم نقولبهم. معلانه المهم انا درتها للعشاء، نتوما ديروها للغدا مع شي شلاضه ديال الخضرة تجي يا سلام معتبره، جات عم بناته. يلا خليتكم على خير.